السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة سفرة طيبة. اليوم حبيت نشارك معاكم طريقتي اللي نحضر بها مايونيز يكون سريع في التحضير وبنين وما يتكلفش. هذه الطريقة استعملتها كي حضرت الشباتي التونسي، فسألوني عليه العديد من الأخوات، فما نطولش عليكم نخليكم تكتشفوا المقادير وكيفية تحضيره. للمقادير نستحقوا زوز توابع جبن، نص كاس حليب، كاس زيت يكون tournesol، فلفل أكحل وملح. نجمو نستعملو الموتارد. نبدو على بركة الله. نحط الطوابع جبن متاعنا، نصب عليهم الحليب، نركضوهم حتى لين نذوبوا الجبن. نبدو نضيفو لهم الزيت بشوية بشوية ونركضو حتى نكملو كمية الزيت ونتحصلوا على الكثافة هذه. نحطوا لهم فلفل اكحل وملح، وهكا المايونيز حضر. نجمو نقدموه بالطريقة هذه. ان شاء الله تعجبكم الطريقة وتنال رضاكم، واذا عجبتكم تنسوش تشتركوا بالقناة وتخلوا لي like وتعليقكم، والى اللقاء في وصفة اخرى ان شاء الله.